السلام عليكم اسيدي، غاشي بني قالوا القبائل الوجه تحياتي لكم بزاف بزاف. اليوم فين راح نتواجدوا في المريجه اللي هما ولاد سيدي علي الزياخ، دائما كيديروا هاد الوعده تاع المريجه، ومادام داروا هاد الوعده وعرضوا علينا وجينا وجاو كاع القبائل منا وكذا من لهاه، وغادي نوريكم واحد القسم من الوعده. تحياتي لكم بزاف. قول سيدي علي، بسم الله نبدا اخواني والسهل لي العالي، نزور الشيخ بالي والقلب بغاهم، راني قاصد للمريجه، نزور الزاوية البهجة عند حبابي، ندير رجاع عيني ترواهم، ضيف الله الشرفة ذريت ولاد بوشنافه، وقاصدهم بالصدق يصفى والله عطاهم، ما ندور يمين لا يساره، نقصد نيشان للجبابره، منهم نبدا الزيارة ونفول بهم. علي الهوهاي ولاد سيدي علي. مرحبا. جايين من تاوريرت، من اقليم تاوريرت، جايين هنايا لهاد الارض، هاد الارض ديالنا وارض جدودنا، ونرجعوا لهاد الاصل وهاد التراث، ونطلبوا ربي ييسر هادشي اللي آمين. كاين. الله يحفظ. نطلبوا ربي الحفظ والسلامة للجميع. الله يحفظكم ان شاء الله، ونتمنوا آمين لو يا النتيجة ديال هذه كل عام تندار ان شاء الله وتبقى امين. مديوره ان شاء نتمناو الله. هادشي ما يتقطعش. ما يتقطعش ان شاء الله بحول الله. وما حد كاين هاد الوجوه الطيبة راه ما يتقطعش ان شاء الله الله. يعطيك الخير ولد عمي. يلا تحياتي سيدي، لكم. السلام عليكم. السلام عليكم اسيدي، غاشي بني قالوا القبائل المجاورة، كما قلنا لكم احبابي راه حنا جينا الواد تاع سيدي علي بوشنافه، تاع غاشي سيدي علي بوشنافه، وتلاقينا واحد الصربه اللي هي نتاع واحد القبيلة حتى هي زايخه ومن الزياخ اللي هما غاشي بني وجقل، وغادي نمشيو للمقدم ديال الصربه يعطينا شي كلمة. هاكا سيدي ومرحبا بك. شكرا خويا، شكرا، السلام عليكم. كنشكروك، نشكر القناة ديالك. مرحبا. وكنشكروا هذا المجموع اللي حاضر معنا هنايا، وقبيله ولاد سيدي علي هي اللي كتمثلنا هذا المهرجان، وكل الله عام يعطيك كنجيوه الخير. الحمد لله مده من السنين كنشاركوا فيه عدد من تبوريضه، من الخيول، من الجمهور، من المهم كل شيء رايع الحمد لله. وكاين هنايا قبائل مخلطه من جراده، عين بني مطهر، كاع. منطقة بني قيل، بني وجقل، كل القبائل كاينه حاضره معنا هنايا، وكنشكروا الجميع ونطلبوا الحفظ والسلامة للجميع، وهذا الشيء اللي كاين. وتحياتي لكم بزاف بزاف. وشكرا وتحياتي لك، وشكرا انت اللي كتوقف معنا في هذا المهرجانات. الله يعطيكم الخير ومرحبا بكم معايا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احنا الشرف ولاد سيدي علي، قبيلة ولاد بوراس، الصربة ديال الشيخ أحمد قاسمي. راه عندنا السي عصام، مرحبا بك، 2000 مرحبا. معنا الدراري وليدات بني قيل، جماعة كاع، واللي جا مرحبا به وسهلة. الله يعطيك الخير. احنا من قبيلة بني وجقل، وكنتبوردوا هنا في المرجه ديال ولاد سيدي علي، والى احتاجيتونا في اي وقت احنا مستعدين. مرحبا بكم. مرحبا وسهلا. الله يسهل عليكم، وتحية غاشي بني وجقل. شكرا. كبير وصغير. الله يكبر بك. ومرحبا بكم والف مرحبا. الله يكبر بك. سلامتكم ابني وجقل، شكرا. نحن نتواجدوا في لامة ولاد سيدي علي جماعات المريجة، وشكرا للحضور الكريم والجمهور الكريم، وكنقدموا الفرسان من كل جهة، ولاد سيدي علي بوشنافة، بني وجقل، بني مطهر، والقبائل المجاورة، فئات ولاد بوستة، بني وجقل، عمالة تاوريرت، سيدي الحسن. ومرحبا. والسلام عليكم ورحمة الله. عاش محمد السادس في المغرب الأخضر. وجينا عند صربه الناس اللي حنا عندهم ضياف اللي هما غاشي سيدي علي بوشنافه، اول المقدم يعطينا الكلمة ديالو. مرحبا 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 بكم كما كنتم، مرحبا وألف مرحبا. ترحب بك الجنة. والله يحفظكم. تلعبوا والله سالمين يحفظ إن شاء جميع الله. المسلمين ان شاء الله، والله يجمع اللمة ديال ولاد سيدي علي. وقال قال القبائل ان شاء الله. ان شاء الله، والله يجيب شي عام مبروك. لكم الصربه ديال بن عيسى وكابوس، قبيلة ولاد بوكابوس، قبيلة الزوا. جينا نشاركوا مع الشرفة ولاد سيدي علي ولاد عمنا، والحمد لله التنظيم كان في المستوى، ونتمنى والله التسخير للجميع والحفظ للجميع. وتحية لغاشي الزوا بهذا المنبر هذا. الله ينورك. تحية للزوا واحد واحد ومرحبا بكم. تحية للناس بني قيل، الله يعطيك مشينا عندهم ذاك النهار تاعنا تفرجنا، كان داك الشيء في المستوى. مرحبا بكم والف مرحبا ان شاء الله، وفرصه قادمة ان شاء الله بحول. الحمد لله، يعني الله اللي وفقنا بعد اول حاجة لهذا اللقاء هذا نتلاقاو فيه مع هاد الناس، هاد الوجوه الكرام. شوية راك عارف الجو شوية، ولكن الحمد لله داك الشيء ديال الله سبحانه وتعالى، ديال الله سبحانه وتعالى. ونطلبوا الله ان شاء الله يحفظ كاع الجميع، يحفظ كاع هاد الناس، لا الزيار ولا الناس اصحاب الارض ولا اللي يتفرج في جهة اخرى. نطلبوا الله الحفظ للجميع، والسلام عليكم. السلام عليكم، معكم صربة الجع قبيلة السجع بقيادة المقدم رضوان الدحموني. جينا نشاركوا هنا في المريجة ديال ولاد سيدي علي، والحمد لله كل عام كنجيو هنا لهاد الناس الشرفاء، والحمد لله والاجواء مزيانه، ونطلبوا ان شاء الله يكون الخير، وموعدنا ان شاء الله في حسين دياب ان شاء الله بحول. واحبابنا ورحنا غير عند الصربه، غير عند غاشي بني وجقل، اول مقدم يعطينا الصربه نتاعو في هذه الوعده هذه. ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. احنا مسلمين. مرحبا. احنا بني وجقل خيالات ولاد بوخبزه. تبارك الله. وبني وجقل والله يزيد في هذه الوعده اللي راها كاينه، والله يحفظ الجميع. امين. والله يشد في ولاد سيدي علي. امين. وادعوا معنا بدعوة الخير. الله يسهل عليكم ان شاء الله. الجميع. السلام عليكم، معكم مقدم يوسف عزي، عن قبيلة الزوا تاوريرت. الحمد لله كل شيء داز بخير وعلى خير. نشكروا هاد الناس ديال هاد المدينة والناس اللي مكلفة، وجزاهم الله خيرا. الحمد لله الامور دايزه على خير وبخير، كل شيء مزيان. نشكروا هذا المهرجان ديال جماعة المريجه ولاد سيدي علي. هذه صربه القواوله المقدم بسريه، جماعة حسين ذياب. مرحبا. ونشكروا هذا الصرب كل شيء، والله يحفظ ويحفظ الجميع. ومنك الاستجابة يا ربي، جميع من حضر وانظر في ذي الكور يمشي الليلة مجمع. امين. يا ربي العاصي تهديه طيع زيد به. امين. وحفظنا يا ربي وحفظ المسلمين كافة اجمعين. امين. تعلي راي المسلمين، تعلي راي ولاد سيدي علي. امين يا ربي، اجعل جدهم حاضي وسيفهم ماضي. امين يا ربي، تهدي البعض من البعض. امين. وتسقي البعض من البعض، واللي تفاتنا راه يجيبها من جاره. امين. وترحم الجدود الوالدين. وإليك المصير، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. واللي صلى على النبي يربح، والصلاة على النبي واللي صلى على النبي يربح، والصلاة على النبي واللي صلى على النبي يربح. هذا المجمع نتاع الخير ونتاع البركة ونتاع التيسير، واللي جا بعيد واللي جا قريب واللي مريض واللي خاطر، راه مو النية يربح، راه مو النية يربح. اللي عنده النية لا من الراجل ولا من المرأة ولا من الكبير ولا من الصغير، راه نطلبوا الله تعالى الشفاء كبير وصغير من القتل نتاعها، والأمة كاملة الله يشافيها ويعافيها ويبعد الضرر اللي فيها يا ربي. هذا المجمع فيه الربح وفيه الخير وفيه التيسير. هادو اصحاب الخيول اللي زهزونا البلاد، الله يديهم السالمين، الله يديهم من الغانمين. هاد العيالات اللي كانوا يطيبوا الله يحفظهم من الافات ويحفظهم من النار. هادو الولاد اللي يقراو الله ينجحهم ان شاء الله. الملك ديالنا الله يحفظه والله يحجبه والله يرعاه. المخزن ديالنا لا من المشايخ لا من الرياس لا من القايد، الله يخلي التلميذ على خير، الله يخلي التلميذ على خير، الله يغفر الذنوب جميع. بركتنا بالشفيع الشفا كاع الشفا جميع، بركتنا بالشفيع اللي حرم كمؤمن. ولا مؤمنة ولا كبير ولا صغير، يا ربي تربح منيه وتغلب النية وتسلك النية، يا ربي تهدي الجميع، يا ربي تغيثنا، يا ربي ترحمنا، يا ربي تسترنا، انك على كل شيء قدير، يا ذا الجلال والاكرام، يا ذا الجلال والاكرام، والحمد لله.